خير الجزاء. رسالة لكل نسانا بالعراق، وفيتن وكفيتن، جزاكن الله الف خير الجزاء، ما قصرتن بالله العلي العظيم. صارت عليتن هذا الشهر ركضة طويريج، مدري طبخ، مسح، تركيب، يعني خوب الفاطر يراد ريق وغدي ويراد العشاء، فانت تحيرن بين ذولا وتحيرن بمن بالصيام وانت صايمات. الله يوفقك. صار 25 يوم، 26 يوم طبونا برمضان، فعليك الاتي: اتركن المطابخ. والتوجيه وين؟ امهاتنا، بناتنا، خالاتنا، عماتنا، لا ابد، اللي يميننا والشمال قبل الصالونات. زلمنا يلا ورخ انطيها، تستاهل ماي العين، افزع لها مثل ما فزعت لك. هي مو صاحبة فضل عليك، لا، من باب التقدير والاحترام، حتى شنو تصير بالعيد حنة، حب عمك لا يتيه. حكي عدل، يستاهل الماء العين نسواننا، وكلام الله مجاهدات. سيد عماد الاعرجي بعد ما ادري كم يوم العيد من هسه، عيدكم مبارك ان شاء الله بجاه الحبيب محمد، والستر والعافية والامان وعلاء الشان والتوفيق. واللهم يهدي كل زلمة على مرته، وكل مرة يهديها على زلمته، وان شاء الله التعايش السلمي والتعايش الحلو. الاعتماد عليكم، انتم تخضرون جيل جديد يوقفني، يفزعني، ينور الطريق لهذا البلد الجريح. سيد عماد الاعرجي، اخوكم وخادمكم من برنامج نقاش باحترام، تحياتي للجميع.